تعال اسولف لك من الراس للراس، انا ما عاد اقدر اجامل سكاتي، محتاجك توايق على حدبة الاقواس وتشوف وش سوى الغياب بحياتي. لو ينبع علمه من عوافي ولا باس، ما جف دجلاي وتبخر فراتي، واقف على حد العطش واحرث الياس، كني بزرع من جفافي مماتي. ليتك عطر وتهب مع كل نسناس، وشرع ضلوعي على 4 جهات، هي واقف ما بين صدري والانفاس، محد على ماضي سوى سواتي للحين، وعروقي من الوجد يباس للحين، وانت اكثر دعاء في صلاتي للحين، افكر فيك من بدها الناس للحين، وانت اغلى وعز امنياتي للحين، اقول بكل مملك من احساس الحلو في مستقبلي ذكرياتي.